بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم مدينة حرستا ريف دمشق، معي شقة 70 متر، عبارة عن غرفتين وحمامين ومطبخ. بتمنى منكم بالبداية تشتركوا معي بالقناة حتى يظهر الفيديو بالمقترح. أول ما نفتح الباب عنا هون الصالون مثل ما شايفين، شقة معمول فيها أرضيات جديدة وأبواب جديدة وسيراميك جديد. عنا هون الفاصل بين الصالون والغرفة رقم 1. الاستفسار عن السعر حصرا حيكون عن طريق الفيسبوك، مثل ما عم نشوف الرابط بأسفل الشاشة، وممكن ناخده من صندوق الوصف أو ال description. هي الحمام الأول عبارة عن حمام عربي. عنا هون المطبخ معمول فيه سيراميك بالكامل جديد مع رخامة جديدة وحوض جديد. نحنا بشقة أرضية طابو أخضر 70 متر. هاي الحمام المشترك للغرف جاهز بكل تفاصيله. وهي الغرفة ال master room، مساحتها كبيرة. أتمنى منكم تشتركوا معي بالقناة وتدعموني. هون ال shower الخاص بالغرفة. هاي هي شقتنا اليوم، مدينة حرستا ريف دمشق، عبارة عن 70 متر، شقة أرضية. شكرا للمشاهدة، وإن شاء الله بنشوفكم بشقة جديدة وعقار جديد بمدينة دمشق وريفها.